السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. نبداو عدد مساء اليوم جورنال فيغ بخبر عنوانه: بعد 24 سنة الرجاء الرياضي يجدد لقاءه بأورلاندو بيراتس. وغيتجدد اللقاء بين فريقي الرجاء الرياضي وأورلاندو بيراتس الجنوب افريقي بعد 24 سنة، مرات على اخر مواجهة جمعت بينهم بدوري ابطال افريقيا. مواجهة الفريق الجنوب افريقي للرجاء غدا غترجع الاذهان اخر مواجهة تاريخية بين الفريقين، واللي حقق خلالها فريق الرجاء تأهل في اخر لحظات المباراة النهائية وتوج بعدها بطل عصبة الابطال الافريقية. وغيعمل الفريق الاخضر على تجديد تفوقه على اورلاندو بيراتس، واخا الظروف كتختلف بين سنه 1997 و 2021 باش يعبد طريقه نحو التتويج باللقب القاري ان شاء الله. وكان فريق الرجاء في مواجهه 1997 مقسم العصبه الابطال الى حدود اخر الدقائق، ملي نجح المهاجم الرجاوي السابق نزير في تسجيل هدف الفوز والتاهل للوصول الخضر للمباراه النهائيه بعد ما كانوا الفريقين متعادلين بهدف لمثله. زيارة خاصة من سفير المغرب لبعثة الرجاء بجنوب افريقيا. وزار يوسف العمراني السفير المغربي بجنوب افريقيا بعثة فريق الرجاء الرياضي صباح اليوم السبت بفندق اقامته، ورحب السفير المذكور بفريق الرجاء في كلمة القاها امام اللاعبين ومسؤولي البعثة الرجاوية، كما تمنى لهم الفوز ان شاء الله في المباراة على اورلاندو بيراتس الجنوب افريقي برسم ذهاب ربع نهائي كاس الكاف. وبعدها جرى الفريق الاخضر اخر حصة تدريبية ليه بالملعب اللي غيحتضن المباراة استعدادا للمواجهة القوية امام الفريق الجنوب افريقي. بالامري المباراة ستكون جد صعبة والرجاء سيعاني امام اورلاندو بيراتس. واكد دريس بالامري اللاعب السابق لفريق الرجاء الرياضي ان المباراة اللي غتجمع الفريق الاخضر بفريق اورلاندو بيراتس الجنوب افريقي غتكون صعبة على النسور الخضر، خصوصا في ظل المشاكل اللي كيعيشها البيت الرجاوي. وصرح بالامري بان فروق جنوب افريقيا دائما ما كتكون قوية، والرجاء غيعاني بزاف في هذه المباراة حيث الفريق كيعرف عدة مشاكل سواء خلافات اللاعبين فيما بينهم او المشاكل الاخرى اللي غتاثر لا محالة على المجموعة، كما جرى في اخر مواجهة للفريق ملي ضيعوا النسور نقطتين في اخر لحظات المباراة. وضاف: انا جد متخوف ومتشائم من هذه القمه الا الا صدر رد فعل غير منتظر من اللاعبين تحت رغبه جعل الجماهير تنسى كل المشاكل المحيطه بفريقها. لكن في جميع الاحوال المباراه كتبقى صعيبه فضلا على الرحله الشاقه للكتيبه الخضراء اللي غتعقد الماموريه هي الاخرى. واذا كان هذا الفريق بنفس المستوى اللي عودتنا به انديه هذا البلد فلا شك في ان رفاق سفيان الرحيمي غيعانيوا بزاف، لكن كنتمنى باش يرجع الفريق الاخضر بنتيجه ايجابيه ان شاء الله. مدرب اورلاندو بيراتس: ارقام الرجاء القاريه تتحدث عنه وهدفنا تحقيق التاهل والتتويج باللقب. واكد جوزيف زيمباور مدرب اورلاندو بيراتس الجنوب افريقي ان فريقه امام اختبار صعب ضد فريق قوي كالرجاء الرياضي بمسار قاري ناجح هذا الموسم في مسابقات كاس الكونفدراليه الافريقيه. وقال المدرب الالماني في تصريحات صحفيه: جاهزين لهذا اللقاء وكنظن باللي جميع اللاعبين عندهم رغبه كبيره في تحقيق نتيجه ايجابيه امام الرجاء الرياضي. وزاد المتحدث نفسه وقال: الفريق المغربي ارقامه في المسابقه القاريه كتحدث عليه، لكن كنسعوا الدفاع على حظوظنا بكل قوه واقصاء الرجاء من هذا الدور. وزاد زيمباور: هدفنا الرئيسي هو تجاوز احد ابرز المرشحين للتتويج باللقب لمواصله الرحله ونصبحوا اول فريق جنوب افريقي كيحصل كاس الكونفدراليه. لسعد الشابي: عازمون على الفوز بجنوب افريقيا. وشدد لسعد الشابي مدرب فريق الرجاء الرياضي على ان فريقه عازم على انتزاع نتيجه الفوز من قلب جنوب افريقيا في مباراته ضد اورلاندو بيراتس اللي غتجرى غدا الاحد في جوهانسبورغ برسم ذهاب ربع نهائي كاس الكاف. وقال سعد الشابي تصريح لاحد الجرائد الوطنيه: فريق الرجاء مستعد بشكل جيد للمباراه ضد اورلاندو بيراتس واللاعبين ما غيدخروا التجهد في تحقيق نتيجه الفوز ان شاء الله، وبالتالي العبور للدور نصف النهائي من هذه المنافسه القاريه. وشار الشابي لان فريق الرجاء كيتمتع بخبره واسعه في كل من كاس الكونفدراليه الافريقيه ودوري ابطال افريقيا، واعرب على يقينه بان اللاعبين غيكونوا قادرين على التعامل مع الضغط بشكل جيد وتقديم افضل ما عندهم خلال هذه المواجهه. وصف الشابي مباراه اورلاندو بيراتس بالحاسمه، واكد ان الفريق اللي غيرتكب اكبر عدد من الاخطاء ما غيتمكنش من التاهل لنصف النهائي. محسن متولي غاضب جدا بسبب ما يقع مع الحافظي. وعبر عميد فريق الرجاء الرياضي محسن متولي على حزنه الشديد لتحامل فئه من جمهور الفريق الاخضر على زميله عبد الاله الحافظي عقب اقصاء المجموعه الرجاويه من دور ربع نهائي كاس العرش بالاضافه لاصابته المتكرره. ونقل محسن متولي غضبته لصديق مقرب منه بشان الحمله الشرسه اللي كيتعرض لها عبد الاله الحافظي من قبل فئه من جمهور الرجاء،
وحسب مصدر مقرب من متولي فالاخير مستاء بعض المشجعين اللي انفجروا في وجه الحافظي في الاونه الاخيره وتناسوا ما قدموا ومازال كيقدموا عبد الاله مع الرجاء منذ انضمامه للفريق قبل 10 سنوات. وتابع المصدر نفسه ان اغلبيه الجماهير الرجاويه ما كتعرفش قيمه التضحيات اللي كيقوموا بها لاعبي الفريق ظل عدم توصلهم ببعض المستحقات الماديه وخاصه مكافاه الفوز باللقب. وشار نفس المصدر ان متولي مستاء ومتاثر من طريقه تعامل بعض المشجعين مع الحافظي بشكل خاص على اعتبار انه عطى الشيء الكثير للفريق ومازال في جعبته ما يقدم ليه، وان تراجع اداء اغلب اللاعبين كيرجع بالاساس لقيمه المباريات وضغطها الكبير فيما كيتعلق بالبرمجه فوق تواجيز. ووفق المصدر نفسه فمتولي كيامل باش ترجع الجماهير الرجاويه لمؤازره اللاعبين دون استثناء ويوقفوا بجانبهم في الظرفيه الحساسه اللي كيخوض خلال الفريق الاخضر سلسله من المباريات المتتاليه والقويه. علي لوزيتش يقرر استدعاء لاعبين من الرجاء الرياضي. وقرر البوسني فايدالي لوزيتش مدرب المنتخب الوطني توجيه الدعوه لسبعه اللاعبين من البطوله الوطنيه وذلك من اجل المشاركه في وديتي غانا وبوركينا فاسو يومي 8 و12 من شهر يونيو المقبل. وحسب مصادر متطابقه فالي لوزيتش غيستدعي كل من انس زنيتي وسفيان رحيمي من فريق الرجاء الرياضي ورضا سليم من الجيش الملكي ويحيى جبران ووليد الكارتي وايوب الكعبي من الغريم التقليدي ثم هشام المجاد من اتحاد طنجه. وغيعلن علي لوزيتش على احد المستدعات رسميا لمواجهه غانا وبوركينا فاسو خلال 25 من شهر ماي الجاري. الكاف يضع الجامعه في ورطه مع الرجاء والوداد. وضع قرار الكونفدراليه الافريقيه لكره القدم بتحديد موعد تسجيل اللاعبين للنسخه الجديده لدوري ابطال افريقيا وكاس الكاف. وضع الجامعه الملكيه في ورطه حقيقيه امام الرجاء والوداد على اعتبار ان الميركاتو الصيفي المقبل غينطلق بعد اختتام منافسات البطوله الوطنيه في 21 يوليوز المقبل. وحددت الكونفدراليه الافريقيه الفتره الاولى تقييد اللاعبين بينفتح 10 يوليوز المقبل والثانيه بين 11 و20 من الشهر نفسه مع غرامه ماليه بقيمه $250 والثالثه بين 21 و30 من الشهر نفسه مع غرامه ماليه قدرها $500. وقررت الجامعه الملكيه تغيير موعد الميركاتو الصيفي لكن ما غتمكنش من برمجته قبل 21 يوليوز المقبل على اعتبار ان البطوله الوطنيه غتكون مازال ما انتهتش بعد وما غيتمكنوش فريقي الرجاء والوداد من تسجيل لاعبيهم في الفتره الاولى اللي حددها الكاف وغيضطروا لاداء غرامه ماليه في حال ما لقاتش الجامعه الملكيه حل المشكل المذكور. كان هذا اخر خبر رجاوي في عدد اليوم جورنال فير. في امان الله ونتلاقاو في اخبار رجاوي جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع ما تنساوش الاشتراك في القناه والاعجاب بالفيديو وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءه.